السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين. بروميير فيديو اش خاصني نعرف على البورصه ديال الدار البيضاء. اشنا هي البورصه؟ افون تو، البورصه سيدي هي واحد المارشي ديال التداول ديالاش ديال اجزاء من الراس مال ديال الشركات. شكون اللي غيداول هاد الراس مال ديال هاد الشركات؟ هو مجموعه من الاشخاص ولا شركات اخرى اللي غادي بارتيسيبي في الراس مال ديال هاد الشركات اللي هي اللي مدخله الراس مال ديالها لابورص. سيتادير كنهضروا على واحد المكان اللي غادي يتم فيه التقييم ديال هاد الراس مال ديال كل شركه. كنهضروا على الشركات اللي متداوله في هاد المكان ديال التقييم، وكنهضروا على مشاركين او مساهمين في هاد الشركات. اذا هادو هما لي تروا زيليمون اسونسييل اللي كيدوروا في لابورس. مي سورتو ليليمون لو بلوز امبورطون هو شنو هي هاد السلعه اللي تدو، شنو هو هاد لابارتي ديال راس المال شنو كنسميوها، سي سكون ابل لي زاكسيون. إلا فهمنا هادشي نقدروا نفهموا دابا البورصه ديال الدار البيضاء. البورصه ديال الدار البيضاء هي لا بلاص بورسيير ديال المغرب. دونك سي لا بلاص دي فالور اللي فيها شركات بحال ماروك تيليكوم، تجاري، ميتانديس، طاقه، لافاج اوسيم. هاد الشركات هادو يسون كوتي في لا بورصه دو كازابلانكا. لا بورصه دو كازابلانكا كونتيان 75 entreprises كوتي. وشكون هما الناس اللي يقدروا يساهموا في هاد الشركات؟ هو اي مواطن مغربي، اي مواطن اجنبي، des fonds communs de placement, des entreprises, autres entreprises من غير هادو من غير هادو لا هادو نيت، ou des organismes étatiques, pas mal de entités qui peuvent être éléments de cette bourse. شحال ديال الفلوس تدور في هاد لا بورصه؟ Alors, c'est une notion très importante. C'est une question très importante aussi. La notion qui s'appelle la capitalisation boursière. خليت لكم هنا واحد l'article très intéressant. L'article خرج في le 6/9/2019 وتيهضر على la capitalisation boursière globale à la bourse de Casablanca qui s'élevait في هذاك la date ل 604,45 مليار ديال الدرهم. هذا le chiffre, il est important, bien sûr. لو بلوز امبورطون اللي خصنا نعرفو انه من ال 75 شركه اللي كوتي في لابورس، 10 شركات فقط كتمثل 75% تقريبا من هاد 604، سوا 450 مليار ديال الدرهم. اذا هاد 10 الشركات هما اللي كرون كابيتاليزاسيون ديال لابورس ديال المغرب، وهما اللي هازين هاد البورس ديال المغرب. نعطيكم بليزيوغ شيفر. هاد اول حاجه لا كابيتاليزاسيون بورسيير خصنا نفهموها شويه مزيان. لا كابيتاليزاسيون بورسيير سي لا سوم ديال الكابيتال ديال كاع الشركات اللي كوتي في لا بورس، بلوتو لا سوم ديال لا بارتي فلوتونت، لا بارتي كي نيكزيست في لا بورس اللي قابله للتداول، باسكو كل شركه ما كتخرجش الكابيتال ديالها كله، كتحافظ على واحد القدر اللي هو القدر الكبير وكتخرج واحد الجزء صغير للتداول في لا بورس. دونك الا شفنا هاد لا كابيتاليزاسيون كتغير، راه ماشي شركات كيدخلوا ولا شركات تيخرجوا، راه التداول ديال الاسهم اللي كيخلي في انه بيع وشراء كيخلي ان الثمن يتغير ديال هذوك الاسهم، وملي كيتغير الثمن ديال الاسهم كيتغير لا كابيتاليزاسيون جلوبال. حاجه اخرى، لو 15 487 مليار، لو 95 605 مليار. هذا كيبين لك ليفي ديال الفيروس كورونا، اون بوبري 28% اللي تفقدت ديال المال اللي تبخرات في الهواء الطلق، وهذا هو المشكل ديال لابورس. ثاني حاجه هضرنا على 10 ديال لي كابيتاليزاسيون امبورطونت، ils sont ici dans ce tableau. وإلا شفنا لا كابيتاليزاسيون ديالهم في le 5/9/2019 مي اوسي في لو 15/5/2020. وهنا في لا تروازيام كولون كنشوفوا لا فارياسيون ديال هاد الشركات، لا فارياسيون ديال لا كابيتاليزاسيون ديال هاد الشركات. مره اخرى راه ماشي نقصنا من الكابيتال ولا زدنا فيه، راه السعر ديال لاكسيون اللي تبدل. وعلاش تبدل؟ سي ليفي ديريكت ديال فيروس كورونا. شكون هما هاد الشركات؟ نبارل دو ماروك تيليكوم، اكبر اوبيراتور تيليكوم في المغرب، تجاري وفا بنك اكبر بنكه في المغرب، بي سي بي اقدم بنكه في المغرب، لافارج هوسيم، لاغلوميراسيون ديال لي دو بلو غروند سيمونتري في العالم ماشي غير في المغرب. لا بنك اوف افريكا راس مال مغربي وبنك متطوره خاصه افريقيا. Ciment du Maroc, un autre cimentier qui fait les cimentiers se sont très bien développés في المغرب. ندوزنا 10 سنين ديال لي grands projets. Donc les ciments il est au cœur de Taka Maroc, la production électrique
un contrat qui est vraiment magnifique, qui s'appelle le Take or Pay. Donc, leur business, il est intouchable, même par le coronavirus. Si on le voit bien, ils ont perdu 4,29%. Cosumar, le monopole national du Scar, Sodep Marsa Maroc, un organisme étatique déjà, le farq bino bil hado, ou c'est aussi le monopole de la gestion des ports. Afrique Gas, bien sûr, encore une fois, c'est pas le monopole, mais c'est la même mise carrément. Elle est le domaine hydrocarbures au Maghreb. Donc, هادو c'était la capitale, les 10 plus grandes boîtes ديال هذا وكنشوفوا لنا مثلا في 487 مليار غير هادو 10 كيريبريزونتيو 360 مليار ديال الدرهم. Alors, la dernière chose اللي بغينا نشوفوا في هاد la vidéo, c'est tout simplement l'indice Mazet. وعلاش بغيت نشوف معكم هاد l'indice pour vous montrer que on était sur une tendance plus ou moins haussière حتى la fin, حتى le mois de mars, حتى le début mars. C'est à ce moment-là que le virus de Corona a commencé à faire gaffe. Et avec le confinement qui est arrivé environ le 16, toutes les actions ils ont chuté et on a eu de la chute. Alors, tout simplement, c'est l'effet d'un virus Corona sur les marchés. Maintenant, achète chinois, Mazi, Madex, alors, tout simplement, Mazi ou Madex sont des indices boursiers, مؤشرات البورصة. اش كيعني هاد المؤشرات؟ الا انت كانفستيسور بغيتي تعرف ليطا ديال المارشي ديالنا، عندك جوج الحلول. سواء الحل الاول انك تجي وتحل كاع لي زاكسيون 75 اكسيون وتفيريفيهم واحد بواحد وتشوف لا كورف ديالهم اللي غتكون شي حاجه كتشبه لهادي تقريبا، وتشوف كيفاش كتغير في الوقت. ce qui te fait 75 actions à vérifier. soit انك تمشي تقلب على واحد الانديس اللي هو مجموع ديال 75 actions représentées par le poids ديالها في la capitalisation boursière totale باش كيعطيك une information claire qui représente plus ou moins le marché كيفاش تيديفلوبا. يعني en moyenne كاع les actions غادي يكون عندهم la même figure plus ou moins. D'accord. هاد les indices boursiers في المغرب عندنا Mazi ou عندنا Madex, c'est deux indices. Mazi, c'est tous les index qui reprend les 75 index. Madex, c'est tous les index actifs. Il y a des index qui sont plus actifs. Je cite l'exemple, la Samir par exemple. Depuis qu'elle est en liquidation judiciaire, alors ما كتزداوش في هذا. هاد la notion ديال l'indice boursier اللي كاينه في العالم على قدو وكنلقاو فرنسا مثلا le CAC 40 qui représente les 40 plus grandes capitalisations boursières en France. في الامريكان كنلقاو فول ستريت S&P 500 حتى هو كي représente les 500 plus grandes entreprises cotées en bourse, cotées en Wall Street. Et c'est un peu le même principe. دابا من الاخر واش كاين شي ربح ديال الفلوس في هذه البورصه؟ هذه هي لا كيسيون اللي كاع الناس كيتسناو ملي كيدخلوا لنا كيقلبوا على لا ريبونس على هذه الكيسيون. واش يقدروا يربحوا الفلوس من البورصه؟ اذا لا ريبونس اي وي. باش ما نبقاوش نعطل عليكم، لا ريبونس اي وي. وكيفاش نقدروا نربحوا الفلوس من البورصه؟ عندنا الا عقلتوا هضرنا على ديك السلعه اللي كدور في هاد لابورس اللي هي لي زاكسيون. الوغ هاد لي زاكسيون كيخولوا لك الا كنتي كتملك ولا شريتي دي زاكسيون كيخولوا لك دو فاصون دو غانيي دو لارجون. لا بروميير هي ان الشركات في كل عام كيشوفوا البينيفيس اللي حقوا وتيقسموا داك البينيفيس الى ديسيديو بيان سور انهم يقسموه كامل او جزء منه لا لي زاكسيونير ديالهم. وهذا القرار ديال واش نقسموا ولا لا كيكون في يد المجلس ديال الاداره. دونك هاد القسمه ديال الفلوس كتسمى لا ديستريبيسيون ديال لي ديفيدوند، وهذه هي لا بروميير سورس دارجون. لا دوزيام سورس دارجون هي لا بلو فالو. شنو هي لا بلو فالو؟ انت شريتيها بواحد الثمن، غدا ولا بعد ولا في واحد المده غادي يولي هاد لاكسيون كتسوى واحد الثمن اخر. دونك سوا بوزيتيف سوا كبر من الثمن اللي خديتي سوا قل من الثمن باش خديتي. بيان سور الا خديتيها بثمن اكثر كتسمى بلو فالو وكتكون حققتي ربح، والا كانت بثمن قل وكنتي اوبليجي تبيع هذيك الساعه غادي تحقق اون موان فالو وغتكون حققتي خساره. دونك هادو هما لي دو فاصون دو غانيي د لارجون في لا بورصه. دونك هادشي ساهل؟ لا سيدي ما ساهلش انكور، با انكور فاسيل. داكشي علاش درت لك هاد علامات خطر، انتباه، حضي راسك، الضوء اللي بغيتي. علاش؟ خاصك تعرف 3 انفورماسيون تري امبورطونط. اول حاجه لا بورس اي اون بروفيسيون، واحد الميتي، واحد الخدمه، عمل. بزاف الناس تيقراو الفينونس، تيقراو بزاف د الحوايج باش يمشيو عاوتاني ويابليكيو هاد الحوايج بوندون بوكو دو طون عاد كيوليو تريدر اوفيسيين وخدامين بها كتريدر. دونك
سي بحال الطبيب بحال الانجينيور انجينيور 5 سنين في القرايه و3 سنين في الخدمه نتاعها كتبريكولي عاد كتوصل للنيفو اللي تبارك الله تقدر تزيد به شويه لقدام الشركه اللي انت خدام فيها. دونك حتى البورصه حتى هي كذلك ومثال، راه اللي يكذب عليك الكاذب انك غادي تربح في 24 ساعه ولا انك غتعلم داك الشيء تهبط في 24 ساعه. ثاني حاجه اللي خصنا نعرفوا جميع هي ان واحد كيربح الفلوس سينيفي ان واحد اخر كيخسر الفلوس. هي حتى حاجه ما كتكريا بوحدها، يا با دارجون ماجيك، هي د لارجون دو كيلكان دوطخ تو سامبلومون. دونك خصك من الاول تكون موجد راسك للربح كيف ما موجدو للخساره، تكون لا بسيشيك ديالك الاكسبت الا فوا الخساره والربح، وهذا هو لو تري ديال لي غران تريدر. او لا تروازيام شوز هي راه ما غاديش تربح مليار ديال الدرهم وانت حاطها 1000 درهم، سي با بوسيبل. ماتيماتيكمون نقدروا نديروها في اكسل ونوريك كيفاش ان ما تقدرش ديرها تو سامبلومون. الا حطيتي 1000 درهم وتسنى عليها باش تولي مليار، سي با كوم سا، سي با كوم سا كو سا مارش تو سامبلومون. الوغ هادو هما لي 3 بوين الا درتيهم في راسك ولا كنتي قابل على هادشي وفهمو وفهمتيه مزيان غادي تقدر تمشي بعيد في لابورس. الا بالنسبه لك هذه ما هضره ما توزع وتقدر تربح في 24 ساعه وكلشي كيربح في لابورس وغادي تحط درهم وغادي تخرج مليون في الشهر، فازي كونتيني. الوغ دو كونكري بيان سور بغيت نجيب لكم امثله حقيقيه من الواقع من لابورس ديال كازا. شنو قلنا على الربح ديال الفلوس؟ لي ديفيدوند ولا لي بلو فاليو. شوفوا لي ديفيدوند باغ اكزومبل هاد العام هاد ليكزيرسيس بهاد لي كور هادو اللي كاينين في لو 15 5 لي 10 كابيتاليزاسيون بورسيير ها شحال غاديين يفرقوا. باغ اكزومبل الا كانت عندك اون اكسيون ديال افريقيا غاز اللي انت شريتيها ب 3550 درهم فغتعطيك 125 درهم، وهاد 125 درهم elle représente 3,52% من هاد لو مونطون هذا. دونك هاد لي زيليمون اون روج اون بلوس هادو سيدي الابناك بنك المغرب خرج واحد لاج سيركولات يقول لهم il faut arrêter de distribuer les dividendes ديال 2019 حتى اشعار اخر لان لا سيتوياسيون ديال لي بنك peut être encore plus difficile. دونك هادشي علاش je les ai mis en rouge, c'est pas encore nul mais c'est pas encore sûr que nous vont la donner. دونك كيف ما كتشوفوا راه كيطرا واحد داكشي ما بين 3 4 5 حتى 6%، ساشون ان هاد لي بري راهم طاحوا بزاف كيف ما شفنا. حقيقه ان هادشي كان غيكون اون بورسونتاج انكور بلو فيبل باسكو هاد لو شيفر هذا ما يتبدلش، هذا الربح اللي كان وقع. الوغ لو دوزيام بوين اوسي هو البلو فالو. بور ديمونطري لا بلو فالو اللي يمكن لك دير في لا بيرفورمانس ديالك، جبت لك باغ اكزومبل لا بيرفورمانس ديال واحد لو فون كومان دو بلاسمون اللي كيتسمى التجاري اكسيون. التجاري وفا بنك كتسمح انك انت ما بغيتيش دير لو تريدينغ جورنالي، كتجي وكتعطي فلوسك لواحد الناس هما اللي كيتكلفوا، وهاد الناس اللي هما تيتكلفوا دونك او بو دو 5 ans داروا 49.93%. هادشي على دات دو 31/1. دابا راهم دايرين 20%، مشات لهم 30% تقريبا من هادشي à cause de Corona. Mais n'empêche, la raison sur 5 ans, ils ont fait 50% à peu près, soit 10% par année. Il est quand les professionnels, ils arrivent à faire 10% par année, bah, il ne faut pas se leurrer. Déjà 10% c'est énorme. 10% c'est énorme. وغندوزو للتو ليست. شنو خصكم يدار؟ اول حاجه ابونيفو على لاشين، ليسي لايك الى عجبكم هادشي. علاش؟ لان مازال غادي يخرجوا بوكو دو فيديو اللي غادي يعاونوكم باش تفهموا لا بورصه اون بروميير طون، واللي غيعاونوكم في الرحله ديالكم بوغ انفستير اون بورص ان شاء الله الرحمن الرحيم. ثاني حاجه توت فو كويستيون كلشي حطو لتحت، الله يجازيك بخير، ما تشم ما تخاف ما ترمش اللي خلاوها. ثالث حاجه commencez votre recherche sur la bourse. بدا تقرا، بدا تشيرشي l'internet, tout ce que tu peux imaginer. Le site ديال la bourse de Casablanca il est très riche en informations. بدا تدخل بدا تشوف chaque entreprise شنو هما les informations اللي تقدر تجمع عليها. ثالث حاجه رابع حاجه وهذه سي نصيحه اخويه من عندي، 10% من الريفوني ديالك الصالير ولا مما شنو كتدخل الفلوس ديالك في الشهر، 10% ابتداء من هذا النهار غادي تاخذ على العاتق ديالك ان تهزها وغتخبيها، وما غتقولش ان هاد ليبارني سي با د ليبارني. 90% اللي بقات لك عيش بها حياتك كيف ما كنتي كتعيش بها من قبل، دير ليبارني دير كلشي، مي 10% بغيتكش تشوفها غادي تخليها اكوتي. ملي غنديروا لا استراتيجي ديالنا غتعرف ديك 10% فين غتمشي. خامس حاجه الساعه ديال لا ريشيرش في النهار جو بونس كو سي كافيه بور لو مومون.
Je vous donnerai ma stratégie qui va les prochaines vidéos. Donc, restez connectés. Merci beaucoup et à la prochaine.